هنبدأ دلوقتي نشتغل بألوان الرسم على الإزاز، على قطعة الإزاز بتاعتنا. وده شغل تعتيق، ممكن نعمله بفرشة الرسم وممكن نعمله بأي قطع سفنج. وأنا بفضل إن احنا نشتغل بقطع السفنج، أسهل وأحسن. الطريقة اللي هنخرم بيها الإزاز النهاردة هتلاقوها في آخر الفيديو إن شاء الله، مش في أوله. وكمان في فيديو سابق على القناة أنا شرحت فيه بالتفصيل إزاي نخرم أي إزاز بأسهل طريقة ممكنة. وده طبعا برضو هسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف تحت الفيديو. الشغل بيكون بشكل عشوائي، بيكون بسرعة عشان الألوان بتاعتنا ما تجفش. وهتلاقوا على القناة فيديو لشرح طريقة عمل ألوان الإزاز، هسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف تحت الفيديو عشان اللي يحب يرجع له. الشغل ده اسمه شغل تعتيق على الإزاز. أنا عامل كورس كامل عن التعتيق على الإزاز والمرايات. دلوقتي بعد ما خلصنا التعتيق بتاعنا، يا اما هنسيبه ينشف وهو بالشكل ده، يا اما ممكن نكمل عليه تعتيق بحتة بلاستيك. يعني على حسب ما نشوف، بنقلب القطعة كده وبنشوفها. لو التعتيق بتاعنا كويس واحنا راضيين عنه خلاص، هنسيب الالوان بتاعتنا لغاية ما تنشف كويس وبعدين نرجع تاني. وبعد الالوان بتاعتنا ما نشفت تماما، هنرش فوقيها بأي لون سبراي. ويفضل طبعا ان احنا نستخدم اي لون ميتاليك زي الذهبي او النحاسي او الفضي، او نرش باللون الاسود، عشان اللون اللي هنرشه دلوقتي هيكون هو خلفية الالوان اللي عملنا بيها التعتيق، وهو اللي هيظهر جمالها اكتر زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. انا هستخدم دلوقتي اللون الذهبي في الرش، لان شايف انه هيكون هو اجمل وافضل بالنسبة للالوان اللي عملنا بيها التعتيق بتاعنا. وبعد ما رشينا اللون بتاعنا هنسيبه ينشف وبعدين نرجع تاني. اللون بتاعنا خلاص جف تماما، اللون الذهبي. وهنشوف دلوقتي النتيجة بتاعته مع التعتيق شكلها ايه. ده طبعا الظهر بتاع الصينية، وده هيكون الوش بتاعها. زي ما احنا شايفين دلوقتي الجمال بتاع الوان التعتيق، ولما ترش فوقيها اللون الذهبي طبعا ظهر جمالها اكتر بكتير. ودلوقتي هنركب المقابض بتاعت الصينية. بنربط المسامير بتاعتنا كويس، بس من غير ما نقرط عليها جامد عشان الازاز ما يتكسرش. وهنركب المقبض التاني برضو بنفس الطريقة. وده شكل الصينية بتاعتنا بعد ما ركبنا لها المقابض وبقت جاهزة للاستخدام. الحقيقة هي عبارة عن تحفة فنية، مش مجرد صينية تقديم. وزي ما شفنا مع بعض الطريقة سهلة جدا، وأي حد يقدر يعملها في بيته من أي قطعة إزاز فايضة عنده، من أي إزاز كان بيستخدمه. في فيديو سابق على القناة شرحنا ازاي نقدر نقطع شكل دائري من الإزاز.
وطبعا الناس المشتركة معانا في القناة اكيد شافوا الفيديو ده وعارفينه. ده الازاز المدور اللي قطعناه في الفيديو بتاع الشرح السابق، وده اللي هنشتغل بيه النهاردة. هنعمل منه صينية تقديم. اول حاجة هنعملها طبعا هي تخريم الازاز على مقاس المقابض اللي هنستخدمها للصينية. انا بالنسبة لي المقبضين دول كانوا عندي قدام، وطبعا نضفتهم كويس ورشيتهم بسبراي ذهبي. يعني تقدروا تستخدموا اي مقابض موجودة عندكم قديمة وترشوها باي سبراي بشكلها جميل. عشان نخرم الازاز بالمقاسات الصح، شوف الاول المقبض بنقلبه كده في الخرام بتاعته اهي، بناخد المسافة اللي بينهم بنقيسها بالظبط باي مسطرة. نقيس المسافة اللي بينهم وبعد كده نعلم بنفس المسافة على الازاز عشان نبقى عرفنا مكان التخريم بتاعنا. وبرضه هنعمل نفس الموضوع في الجنب التاني. كده احنا خدنا العلامات بتاعتنا صح ونقدر نشتغل عليها. طبعا لازم يكون معانا المية بتاعتنا. الناس اللي شافوا الفيديو بتاع تخريم الازاز قبل كده عارفين. هنحط خشب بالشكل ده عشان نبدأ عملية التخريم. هنبدأ الأول نعلم بالشنيور بتاعنا. بعد ما علمنا أماكن التخريم بتاعتنا هنعلي السرعة بتاعت الشنيور، هنستخدم المية ونشتغل. كده تمام. خرمنا الجنب ده. قلبنا الازاز وهنشوفه من الظهر عشان نظبط التخريم بتاعنا بالشنيور. كده خلصنا الجنب ده وبقى جاهز. نفس اللي عملناه هنا هنعمله في الجنب التاني. وكده خلصنا التخريم والقطعة بتاعتنا بقت جاهزة للشغل. وبكده نكون وصلنا لنهاية الشرح بتاعنا النهاردة. يا رب يكون شرح مفيد للجميع. وزي ما بقول في نهاية كل فيديو، يا ريت اللي عجبه الفيديو او شايف انه استفاد منه ولو بمعلومة يدعم القناة بعمل لايك وشير للفيديو، واللي مش مشترك معانا يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد باستمرار. نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. في امان الله.